هذه الأبيات مهداة إلى راشد العتيبي وعبد الرحمن بن خنز اليامي. سلم على عتيبة وسلم على يام، وسلم على راشد ووده لابن خنز. رجال تكرم من رياجيلنا كرام، ما تعبد الدرهم ولا تكنزه كنز. يذبح كرام الطير ويجليبها أعسام، ويرد له مفرود في منحره غرز. فعلا ينومس مثل نار على أعلام، وأشهر من إشعار أنت مركز على بنز. قم يا نديبي قبل تأخذ بالأنسام، واركب على اللي ما تهزهز إلى فز. توه جديد بدون لوحة ولا أرقام، توه على المينا بالألوان له فرز. جيب هدد ما جاه بايع وسوام، شيخ وله مشلح وفيها يترزز. ملفاك راشد محيه بالإسلام، تمحب لي خشمه قبل يشعل القز. قل له ترى المرسول عجل له الزام، أكرمكم الله دون ما لجله تفز. تمكمل الوجهة وابن خنز قدام، ريف الضيوف وعز منه لها عز. سلم على خشمه ورفع له إبهام، عز الله إنه ما توانا وله طرز. طرز على ردوم السحايب بالأقلام، وكل من لهم تون يداحم بها كز. والله ونعم والطيف في ساسك الحام، مثل النفر الريحة ولا جالها جز. حربي تنومس في عتيبي وصبيام، ويرسل سلام أعداد ما رفرف الوز. ولا هو قصور بالقبايل والأكرام، اللي تحب الطيب ولا شاشة تتفز. وسلامتكم، فارس الفريدي.